ابشروا والشوب هنا ابشر، طالع سهيل ولا طلع سهيل، خير يا طير. لا حنا ما نقول هالكلام هذا، ليش؟ لأن طلوع سهيل يعني لنا الشيء الكثير، فمع طلوعه تبدأ تهب علينا الرياح الجنوبية الرطبة فتلطف الأجواء وتكسر حدة الرياح الشمالية الحارة المسمى برياح السموم. وهلنا الأولين الله يرحمهم يقولون إن الشجر جالسة تنتظر طلوع موسم سهيل، وبما أن سهيل يطلع من الجهة الجنوبية فإنها تخضر فرحاً وابتهاجاً لرؤيته. إذا كانت الشجر تفرح لرؤية سهيل ورانا حنا ما نفرح، ومع طلوع موسم سهيل يطلع علينا أجمل وألمع نجوم السماء المسمى بنجم سهيل، وحنا يا العرب وقلوبنا خضر ونحب الجمال ونحب الزين. راعي الولع من كثر ما يرقب سهيل كنه خليل فاقد شوف خله، ومالك ابن الرايب والموت يجرجر روحه إلا أنه هالموقف هذا ما نساه أنه يكحل عينه برؤية سهيل. فيا صاحبي رحلي دنا الموت فانزلا برابية إني مقيم ليالي، أقول لأصحاب ارفعوني فإنني يقر بعيني أن سهيل بدالي.